هواي نسمع المثل اللي يقول هم حرامي وهم على السكين، او سالفة المثل اكو سيارة محملة رقي ورايحة لبغداد، وكانت الدنيا ليل وقمرية، وكان السكين اللي وي السايق نايم بنص الرق فوق، وكان راس السكين اصلع، فالسيارة خففت سرعتها ووصلت منعطفات، فطفر واحد بالسيارة يريد يبوق رقي، فظل يطبطب على الرقي يدور له على رقية زينة وحمرة، ولأنه مطبطب على راس السكين النايم بالسيارة الأصلع، فلقفه من ايده وقال له ها ولك شو تسوي؟ فالحرام قال له والله جاي يدور لي على رقية زينة وانزل. قال له ولك منعول الوالدين، هم حرامي وهم على السكين. فهاي قصة المثل.